بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المجيب المضطر إذا دعاه، ومن يتوكل عليه كفاه، ولا نعبد من دونه إلا إياه، ثم الصلاة والسلام على من خط لنا طريق هداه، وعلى آله وأصحابه وعلى كل من تبعه بإحسان إلى يوم يلقاه. أما بعد، دران درسي أبليون السلام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نجيا في رحمني أكسم بركة ربي لقبوتي قارباتي قموجيمتي بدال لك التامرتي بك إسنجرتين تسن هاقيس يتشن برباتا إن شاء الله. ما تدرين قوية إرا دبنو، ما تدري جبال، ما تدري الداتي. إننيس 10 أسباب لعدم إجابة الدعاء جاء قبطي ليكولن أكد وإن هنك إبلا من تنقوتو له. قبطي ليكولن كن تاتي عالمة بكما أفاني خنباتي له، تاتي حواسا وجين أمتا وجين أرقمتي له. يوم من الأيام عالمني قدان إبراهيم بن أدهم نمني جامو مر بسوق بصرة، وصو مقالا بي بصرة كيس ديما جرو، فاجتمع الناس إليه. أمني إسبرت ولدتك أبمن، فقالوا له يا أبا إسحاق ما لنا ندعو فلا يستجاب لنا. يا أبا إسحاق ما لدعائني خلنا يروه الدقر ربي ويوانا، ما لدعائن كينيهنك إبلم تجاني إمام قافة. إمام نيس أكن جتشودان دي بسيف، لأن قلوبكم ماتت ب10 أشياء. قلبي تيسنتو قبطي ليخدانين دو إجئين، قلبي تيسن قبطي ليخورنان كانان إيقدو تيبودا كيبلتين تناف دبم تيجئين. عالم لقدانكن رحمه الله تعالى. تكفى الرتي عرفتم الله ولم تؤدوا حقه. ربي رب ما إسا قدين إسا جبنا في قلتهن سإساني بيتن، سمي في دتشي أومو في واسمي في دتشي جدجر أومو اللي بيتن، ولم تؤدوا حقه. حق إسا اللي هنقق إستنجدين. إسا حق سلا قلتشو في فلو بربادو حق سننقق إستنيجين. لما فا زعمتم أنكم تحبون رسول الله صلى الله عليه وسلم وتركتم سنته. يرو أفان كيسانين دبتن إرقما إلهي نجال لنجتن، قروا أمو سنة إسات لكفتن. وصوني في سنة إسا فولا هيروما كيستي ببا قلا كيستي نقدا في قدفنا إلماني كيستي اللي اتفايدمني حقيقة دعاين تنينيك إبلمتي. إرقما ربي صلى الله عليه وسلم أكن جدا، من أحيا سنتي فقد أحبني، ومن أحبني كان في الجنة معي. ندقي أجي نمني سناتي يجرى سي لقمتنا جالة يجرى، نمني أمو سناتي يجرى سي نجالة جنة كيستنا وجي انتهى رسول الله عليه الصلاة والسلام. تناف سنة إرقما ربي أبني يونيف كجلد يمنتاتي سببا دعاين تيني اتنك إبلم تكيساتك يولك كيف نمو أكاتا دعاين تيني اتهنك إبلم نكيساتك. قبتين سدفا دا قرأتم القرآن ولم تعملوا به. قرآن كان نكراتا ندبستن نمهدوتو سفي صلاة رتاي قرأ، نمهدوتو حافظته قروا ولم تعملوا به اتهن دليدني جين. تعمل معي نوجي اللالمه نمهدو دا كان قرآن عن حافظته وفنان قاما فالا تفسير قرآن. نم قرآن عن تجويدا أكا أجايبات بيخو كان مو أجاج قرآنات فالا جرهدو تجرى. تناف يو قرآنك أبني قرأوا قفامتي اتدليني غافس دعاين تنينوف قبلمتي. أمو واني دعاين تنين أكهن قبلم الأوركا تكا اتدلقو دبودا. قبتين سدفا دا أكلتم نعم الله ولم تؤدوا شكره. إسن جدي
نعمة ربي نياتن ندو يدن قروا ربي رتن قلتهم فتني جئنا عالم نكون أمة خنان رب تبارك وتعالى قرآنك يستك نجا وإن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد يوني فين كنان عن سني كان رتن قلتهم فتن إسني فين دبلة يوني فمو كنات يرن شكروا ليستني نتي كفرتن إسني الرأين كفلجي كان جتشون كتعنك يجبار جي رب سبحانه وتعالى تناف نعمة أرقى نرتي وربي كين يقلتهم فني تكاون توت دعين تينيتي نرى قيبا لم تراهي شيخ الإسلام تيمية رحمه الله بر نعمة رجتشون نيان لقوق وفامتجي نمني نعمة نياتشو في لقوق وفاسه والله سن لقمت جاهلجي هذا منا غاري أرقتون المان غاري أركتون دلدل بريدا رجراتشون بروم سبريدا رجراتشون فيان قاما أرقتشو في ماتين كان كفياتهون قبطيلي نعمة ربي كيسا إسا قدادا إرى قدان نعمة أمو إسلامنا دا مي نمتكو وجنها إلى اللو نمنكن أمة سلفا را أمة دبر الراهي متى نساء لبادا هدو تكمداي قام نساء كن برسين ديمتي أداتي أكسم هركساتي في ميلي سالي نلامشه تاين منكم مالجا الحمد لله رب العالمين جا وصو إن ربي ساقلتهم فتاجروا نمتكو خراد براد فيه أتربين ميلا سلوركتيج ميلا خيتي في هركا كان كي سلام شي سجرا متان كان كي لبادا قامني كان كي براسي أداتي جرا مالي رتربي كي قلتهم فتجلين أكنا جين رزقني قلبا شاكرا ولسانا ذاكرا ربك يا قلبي ربك يا قالتهم فتو في رب قلبي ربك يا بيتنا فكني الربان اتين إسا شكرنا خني تنج على نم هدو دا تندوركتي تننا خني تنافين ربك يا قالتهم فتاجي نم نكون أتني ما هدو كي إسا قلا جراتي راحا قدا جراتي ربي مالين اتبالي سي تنافي تنادوركتي تربي قمت اتق الله يا حبيبي تنافو أبليسكية أبليتيتية كنا ربي كيسي خنة تكاتوس قدتوس اتقمدي جرادو كابتين أفرفادا أكنجي قلتم إن الشيطان عدو لكم ولم تخالفوه شيطان الدين خيني جتن عدوي خيني جتن كأبا خيني جنتها باس جتن كأسرت اللي صلاة في عبادة غرغرة رانو شاخلو جتني كومتني غرو إسهن كلفتني جدي إن الشيطان عدو لكم فاتخذوه عدوا شيطان الدين كيسني الدين قولت لا رب تبارك وتعالى لذا نمهدو تكو يولالتو أخلاق نساوان برا هجي نساء أمو شيطان ديقرو سلا نما مؤمنان راواني برباچسو طر شيطان إربه الربهون قبو إيمانا جباته طر خرائي في بهر اللي أكا شيطان بهون دندين يقوچو دندو دقبا دين أفر رائقني شيطان نوف دين أفر رائقا كابتين شنفادا قلتم إن الجنة حق ولم تعملوا له جنة لقادا هلا سديتن تجرات سنجالت جنة الفردوسي لا جتنيتي بيتني جين قروا أمو جنة سن أرقتو لاف هن قبو يتنجي عالم نكون أمتها يروه يموف اتعال سودان كابتن جهفادا أكنا جين قلتم إن النار حق ولم تهربوا منه إبدي جهنم لقادا هلان تربى نساء لقادا قروا أمو خانا هندني بيتني كلي جهنم نبيتني بلبل إبدي جهنم نبيتني قروا أمو قوتش إبدي الرئيس بقى تشيسو هنو جتن جدين أبليسك يا أبليتيتي جنة غافة خدنو أكا جنني يا ربي جنة إسقال تيتي دعاي سيغوتني بيتا غافة يا ربي بالدرة نتي سيتي خدتو أكا إبدي يا ربي بالدرة إستي سيتي خدتني بيتا وفي الحديث الذي رواه الترمذي وصححه الشيخ الألباني رحمه الله عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال أنس بن مالك أكنجي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ارجم ربي كنجي من سأل الله الجنة 3 مرات نمني جنة ربي ساخدتي
مرة سدت ديبي وتقول الجنة اللهم أدخله الجنة جنة نكنجت يا ربي جنة إسانك يتكلت يؤتي ولدت أنستي مرة سدي يا ربي جنة ننكي يا ربي جنة ننكي يا ربي جنة خنكينا خن جتي وخلت تاتي جنة اللين ديبتي اللهم أدخله الجنة يا ربي جنة إسقلتي يتي سيف كدتي ومن استجار بالله من النار 3 مرات نمني ربي اتما قنفتي إبدا جهنم الرانا جيبه مراسدي جنة اللين أكنا جتي اللهم أجره من النار يا ربي إبدا الرئيس نجيقو يتيتي سيف كدتي تناف واني هونوف أكنو تيسان أرقنوف نفوتي جنة ربيتي واني الرا افيقو بربانو أكنو تيسان إنين اللي كان دعين وقوتو جهنمي تناف أبليسكية أبليتيتي إبدي جهنم لا نساهما جنة لمو كاناني نساء أجائبا ربنا هانكو إبدرانو هاتيسو قبتين تربف فادا أكنجين قبتين تربف فادا قلتم إن الموت حق إبدوتي لقادة جتا الدنيا تنرى لبون لفتة تكلين هنفتو نقودان تجتن جي لكن أمو ولم تستعدوا له إسن دواساني فين قبو يتنيجين نمني دوان الدنيا تنرى ديمو سنكي كرادي يرى نمني ديمو قبو فتيتي اتين ديم تناف نمني دعا ديمو نقباوا ركني كيسن دبدين تيسن واني سببا دعاين كيبلمو دبدف دوتني جرتي يتني قرو دواساني فين قبو يتنجدين قبتين اتئانتو أكنجين انتبهتم من النوم فاشتغلتم بعيوب الناس ونسيتم عيوبكم يروني في هربرا دميتن ركنا في عذرنا ما زرزنا قفوتنيتي أتشبنتني أثبتني مرة هاسو يتنجدين لكن أمو ونسيتم عيوبكم ركنا متاخي سنين دقت تنجين علمنكم ركنا متاخي سنين إران فتنجين ونمني توكو غاف عذرنا ما عيبنا ما جل ديمو إيقالي ديرته دلاته ولما جل ديمو إيقالن غاف توكو ربين تيجل ديمي أكس ساتل دقتين خاصة في زماننا هذا على وسائل الإعلام كيسه زمانك إنك أماخنا سوشال ميديا رتي والنبي كمو والفجاسو في والديقو في هجتنا ما والفتافتو الدماتا كناف هجتي تنتي جلديم أزري تنتي عيبي تنتي جلديم ملي تنما جلامك يبلي سكي يبلي تيتي قبتين الرات أمرا أكنا جري ودفنتم موتاكم ولم تعتبروا بهم ندقي هاجي أبلي سكيتي تدوى أبلي تيتي تدوى نهم رحماتك أبدو في نموت أولا لا صاحب بنكيتي تدوى قروا إسان سنقافة فوتني أولتن ندلين قاف تكو قبرين تينية تنجتني اتين هنقور فمتني جين أبلي سخية أبلي تيتي قافة نت الدنيا تنرى ديم نهم بينو تناف دعا في اللي هاقبوينو نما دعي أولا ميرو قر اللي هاقور فمنو على كل حال ولو ما قلتو يوني في ربي فقيسا قلتني حق ربي بيني رسول عليه الصلاة والسلام سنة إسا هردفني قرآن قرانو اتدالين نعمة ربي سبحانه وتعالى نك أنا نيسرت يو ربي كي نقلتهم فن شيطانا ربي في رسول مؤمن توتا اللي خلفونا قافا نتيس كرا إسا جلديمو ديفني إسا خلفني قافا جنتا فجني إبدا درا بقتشو دا فجني قافا أمو دعان غرفمني أكسما قافا الريبا خانو جرينيا كينيا هالكني قويا كيستي ركونا ما جل ديمو ديفني تينيا جل قافا يعني دعاين تينيا نيك إبلمتي جتش كن جتش أجائباتي جتش أداتي عالم نكون أمتخنا قرسي تناف أنا في إسن اللي ورد فيدا مربنا هاتاسسو
ወሰላሙ ዓለይኩም ወረሕመቱላሂ ወበረካቱሁ።